وشنو هي la réaction تاعك كي تعرف روحك بلي راك تنوم بصح ما تقدرش تتحكم؟ وهاد المنام شايفو déjà وعشتو déjà، mais ما تقدرش تخرج منه. اليوم معنا رياض بن عمر، نخلوكم تشوفوا معاه. السلام عليكم اخي رياض، واش راك؟ لاباس؟ Bien، واش راك اخي رياض؟ Ça va بخير؟ تفضل معنا. Ça va؟ ما عييتش بزاف؟ Ça va ça va. شوية شوية. تفضل. ريح، ماكش عيان بزاف؟ لا لا، انت هو الصح، ماشي كيف كيف. كيفاه؟ ما عييتش التراجي؟ Ça va ça va. Ça va بخير. شوية خايف منكم. علاش تخاف؟ خاطينا حنا يا خويا. هو يخاف مني اكثر هو. اه oui bien sûr، انت اكثر منه. علاش؟ Parce que هو شرير، ديرش عليه. En tout cas حنا نعاودو نرحبوا ب l'invité تاعنا اللي هو رياض بن عمر، présentateur و animateur، و surtout اول présentateur في قناة خاصة في الجزائر. معناتها شرف كبير لينا اللي جا لعندنا. بارك الله فيك خويا رياض. Bon رياض، tu es prêt باش نبداو؟ Oui. Oui d'accord. بصح oui تاعك فيها. Non شوف، باش نصارحكم شوية خايف، بصح راني حابب نعيش هذه التجربة وان شاء الله تكون مليحة. ان شاء الله. بالعقل عليا. لا لا. نعم. تعرفني مادام راني هنا ما تخافش. راني بان خايف ياك. شوية. تفضل. معليش ما تخافش، ارى برك يدك. Juste نبدا معاك، اطلقها رياض، اطلقها. Juste شوف فيا، juste شوف في يدي، juste كي تنغلق يدي شوف في يدي، juste 1 2 3 dormir رياض، en équilibre sans tomber رياض، dormir رياض. دوك حنحسب حتى وين ثلاثة ونوضك. En fait حندو لك عفسه تقراها، وتقراها كيما انت موالف تقرا، كي شغلك تقدم تقراها ب façon normale، mais كاين détail واحد، c'est que كي تلحق الكلمات افريقيا تولي تبيكي فيها، ما تقدرش تقولها، ما تقدرش كاع تخرج هذيك الكلمة افريقيا من فمك. Très important رياض، كي تلحق الكلمة ال deuxième اللي هي اكتضاد تقراها بالمقلوب. ورياض كي تلحق كلمة العاصمة automatiquement ترقد وتعاود تولي في هاد l'état. Juste le fait تقرا كلمة العاصمة تعاود تولي في هاد l'état وترقد automatiquement. واذا فهمت دير لي براسك رياض. Juste 1 2 3 tu te réveilles. هاليك الورقة تاعك رياض. انا حابين توري لنا الموهبة تاعك en tant que مقدم، زيد رفدها برك شوية يعني لسما. اقرا. نقرا الخبر. اقرا texte برك. الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية دولة ذات سيادة تقع في شمال في شمال في شمال في شمال معليش جوزها معليش. عاصمتها الجزائر. ها؟ واكثر مدنها وشنو هي؟ داداتيكا. راك تقراها فيها، ما فهمتهاش انا هذه الكلمة ماسي. انا حتى ما فهمتهاش. انا نقرا اللي انا عندي اكتضاد. داداتيكا هاي. D'accord. بالك هو اللي تقدر كمل اقرا بالسكان معليش. واكثر مدنها داداتيكا بالسكان هي الجزائر وتقع في اقصى الشمال. C'est juste 1 2 3 dormir رياض en équilibre sans tomber، تحس روحك bien totalement relaxé détendu. نقدروا نكملوا معاه. دوكا راهو déjà préparé، تسمع بالك واش راح نديرو له. انا جاتني une petite idée هكذايا. على بالي انت شرير نعرفك. تحبني نلعب برك. انا حايب نديبلاسيو نروحو لتماك البيار، بصح نسيوه كيفاش مشى. نوضو هكاك. نوض معناتها هيا يلا اتكل على ربي. صح رياض اوقف رياض، juste وقف toujours dans cet état كيما راك رياض، وما تخافش رياض تبعنا، juste تبعنا رياض. راك vraiment relaxé، راك vraiment bien، راك vraiment bien رياض. Juste ريح هنا ما تتحركش رياض، juste ريح هنا، juste في هاد l'état راك فيه. صح رياض، 1 2 3 tu te réveilles رياض. ايه رياض تانيك واش بك؟ ما فهمتش. واش ما فهمت؟ كنت مريح في طابله دوكا. لا لا كنا واقفين. ها. صح ريحنا بصح مقبل ومن بعد نضنا يا خشفه بلي قلنا لك تجوا لهنا باش نديرو عفسه جديده. معليش، on s'en fout. رياض، انا نحب اليوم نلعب معاك لعبه اللي انا نحبها بزاف واللي الغاشي يغلطوا فيها بزاف، alors que هي حاجة simple. عندك trois boules de billard و chaque boule représente une couleur، on est bien d'accord؟ دوكا انا نحبك تخير انت n'importe quelle boule، تخيرها وريها لي بصبعك. la violet، d'accord. واش تقول دوكا؟ en fait نغطيها هكذا، on est bien d'accord؟ راهي في الوسط. نزيدو نغطيها، هذه راهي في الوسط، d'accord. انا نحبك juste تفيكسي ال gobelet لهنايا وراك sûr باللي راهي لهنايا. au fait غمض لي برك عينيك avec le 1، 2، 3، dormir يا رياض، en équilibre sans tomber. رياض، à chaque fois كيما نقول لك le mot freeze راح تولي كيما une statue، ما تقدر ni تشوف ni تسمع ni تحس، تقدر تريسبيري برك. وكي نقول لك le mot défreeze تعاود تولي normal، بصح بين le mot freeze و défreeze تنسى كلش، كلي صرات رمشة عين. اذا فهمتني قول لي ايه براسك. Très bien، 1، 2، 3، افتح لي عينيك. Donc قلنا la boule violet راهي لهنا. والاخرين؟ Toujours هاي ليك تسمى صح وراي la boule واسمو، شر لي بصبعك برك، d'accord. شوف ال gobelet، freeze، défreeze، وراي la boule violet؟ قلنا في الوسط، صح. D'accord، تقدر ترفد ال gobelet s'il te plaît؟ ما راهيش في الوسط، غلط. واش رياض؟ راهي هنا اخو، صح. نعاودو نسيو، peut-être كنت بزاف rapide عليك انا. نعاود. صح، والراحة. صح، شوف نديرو عفسه، نسيها له بلا les gobelets، d'accord؟ صباح. نسيها له بلا les gobelets. وين راهي la boule violet رياض؟ هاي. راهي هنا، فيكسيها، freeze، défreeze، وراهي la boule violet؟ وسرا كنت rapide عليك شوية تانيك. ما فهمتش. بصح مسهم ولا ما مسهمش؟ كيفاش يعني قدرت منا تجي لهنا؟ تلفت لي على بالك، déjà انا كنت قاعد، راني شافي بلي كنت قاعد في طابله، انت déjà. لا، شوف هنايا كنت problème فيك، قلت لك كنت قاعد alors كنت كنت صح. كيفاش ما لحقت لهنا؟ ما فهمتش خو. C'est ça le truc. Bizarre. Bizarre، خليك نكملوا. معليش، صح، juste. نفسها bizarre، على بالي ما تكشاش راسك. صح، معليش رياض، juste فيكسي لي في هاد la boule اللي انت خيرتها، juste فيكسي في هاد le chiffre اللي هو ال 4، juste فيكسي فيه et c'est juste 1، 2، 3، dormir رياض، en équilibre sans tomber. عدلان، دوك ال tour تاعك. Oui، دوكا رياض راني حبك نلعبو un petit jeu اللي هو البيار اللي هنا قدامنا. احنا نمدلك le bâtonnet باش نلعبو، بصح comme par hasard هذاك الحطبه اللي ضرب بها les boules de billard غير توشيها تحرقك، وغير تحرقك تطلقها بالسيف، تعاود ترفدها وتزيد تحرقك وتزيد تطلقها وهي رايحة وما تحبش. اذا فهمتني قول لي ايه براسك، d'accord؟ 1، 2، 3، افتح عينيك. Bon voilà، حنا عندنا petit billard، انا نحب ندير معاك petite partie. Bon même انا اسمح لي، انا ما نعرفش كاع نلعب. ما انا ما نعرفش نلعب، mais bon. Juste حط له une boule n'importe laquelle، نسيو برك راسي هذاك ال jeu. قولوا هادي. تقدر ترفد هذه. سخونة. اش كاين؟ سخونة وش؟ سخونة، وش بها؟ لا، normal. حسن. قلت لك سخونة اخو، مس مليح. منين راك تمس فيها؟ مين مسيت انت دوكا؟ ها هاي. قلت لك خو مستو سخونة، مش مستو. معليش، صح، juste 1، 2، 3، ça صارت تمسها. صح، normal، صح. قدرت تمسها normal. صح، واش حسيتها؟ سخونة بزاف يا اخو، شغل كنتم مسخنين حديده ويدك هاي توجع شويه. لا، ça va دوكا. معليش، ça va راح، معليش، صح رياض، هيا juste دوك نروحو نعاودو نريحو. تفضل رياض. عاود ريح كيما كنت، ما تخافش. Ça va، بصح عجبوك هاد les petits jeux؟ واش حسيت؟ قلنا شاركنا. تلفتها لي يا اخو. شكون اللي تلفها لك؟ وين زوج دوكا، خلاص ما وليتش نفهم. لا، على بالك بلي انا نحبك و فهمني، انا كنت ني شافي بلي كنت في الطابله. ها. Du coup ست روحي في صح، دقيقه، نسقسيك، est-ce que دوكا شافي كيفاش لحقت من الطابله لهنا؟ لا. من الطابله لهنا راني شافي، oui. من قبل ما بالوش يا خو. صاري. يعطيكم الصحة. يعطيك الصحة انت يا مشيحنا. صح اخي رياض، بارك الله فيك. Juste 1، 2، 3، dormir رياض، en équilibre. رياض، دوك حنحسب حتى وين ثلاثة. راك راح تفتح عينيك، mais ما حتشوف حتى عفسه واحدة اخرى غير يد عدلان. En fait تقعد غير تتبع في يد عدلان وكاع واش يقول لك عدلان ديرو، mais ما تشوف حتى عفسه واحدة اخرى غير يدو، تقعد غير تتبع فيها. Tu seras comme fasciné بيدو، شو عفسه bizarre، عفسه اللي تاتيريك بزاف، تقعد غير تشوف فيها. واذا فهمت قولي ايه براسك. فتح لي عينك رياض. شوف يدي، ما تقعد غير تشوف يدي، ما يهمك اي شيء à part يدي. دوكا رياض حتنوض toujours تبع في يدي، تقدر تنوض من الكرسي تاعك وتبع يدي، ما تقعد غير تبع في يدي. وين نروح تجي معاهم، tu es fasciné بيدي، toujours fasciné تبع يدي، تطلع دروج normal، toujours fasciné par ma main. Imaginez نحصروك في وقتك. في العالم تاعك انت فايق وعلى بالك كاع واش راه صار. ما عرفتش كيفاش. Tu vas vivre une scène en boucle. كاع واش راح يصرى tu seras conscient، غير تسمع الكلمة ما كاش الوقت، ما عندناش الوقت، متعلقه بالوقت، instantanément تعاود ترقد وتعاود تصيب روحك هنا. ورياض très important، دوكا ما هاكش رياض بن عمر، هاك رياض بن عمر l'acteur. دوكا كوليت un acteur وعندك un casting très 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 important، لازم انت à tout prix باش راح تقنع producteur باش يديك انت، parce que هاد الفيلم vraiment تسحقو نتايا. وشنو le truc؟ C'est que كي انا كي عدلان ما حاجة تزيد تشوفنا و les caméras كاع ما تشوفهمش، تسمع غير les voix تاعنا. و surtout دوك كي حاد تنوض automatiquement تروح تمشي وتروح تحل الباب، والبنادم اللي تشوفوه تبعوه وتشوف غير هو واش يوري لك ودير غير واش يقول لك هو. واذا فهمت قول لي اه براسك. 1 2 3. رياض تفتح عينيك، هالك الباب رياض. السلام عليكم السلام رياض. عليكم. معك محمد premier assistant. شلونك رياض؟ واش راك؟ لاباس؟ En forme؟ Ça va. مرحبا بك في la boîte ديالنا. يعطيك الصحة. لازم معايا نوري لك l'équipe ديالنا. Bon عندنا اسماء سكريبت. السلام عليكم. مرحبا بك. سلمى. واش راك؟ Ça va؟ سلمى deuxième assistante. مرحبا بك. Vous allez bien؟ لاباس؟ الله يبارك. السلام عليكم. واش راك؟ Ça va؟ Ça va bien، tranquille، الحمد لله. مرحبا بك عندنا. Voilà carte visite. يعطيك الصحة. عجبتك شوية l'équipe ديالنا؟ الله الله يبارك. الله يسلمك. دوكا نروحو نشوفو réalisateur. مرحبا بك خويا. فاتح دقيقة. ماشي مشكل حبيبي. قلت عليك، اسمح لي صاحبي. تفضل رياض، مرحبا بك خو. جوز خو. السلام عليكم. Ça va رياض؟ الحمد لله. رياض عطاك سحقيناك في un grand projet ان شاء الله يا دوك يجي réalisateur يفهمك bien في les détails. معك. D'accord رياض؟ شحال الساعة هذه؟ هي 3:10. صح. دوك يجي réalisateur. السلام عليكم. سلام. اهلا خويا. واش راك؟ Ça va؟ تفضل ريس. واش راك؟ لاباس؟ بخير؟ الحمد لله. معك ياسين سي دينا prod jeune réalisateur. هضرنا عليك بزاف. الفيلم هذا فيلم تاريخي وانا دايرين فيه confiance ان شاء الله، ان شاء الله تكون في حسن الظن تاعنا. C'est vrai c'est un grand film راح يدير حال ان شاء الله. المشكل اللي عندنا c'est الوقت. هنا نسيناه بلي عاش هاد la scène. Mais خلينا له شوية les images يولوا له منين داك. 1 2 3. افتح رياض، هاي لك الباب. السلام عليكم رياض. السلام عليكم. معك محمد premier assistant. مرحبا بك في la boîte ديالنا. جو صح. شايفك déjà، تلاقينا déjà non؟ Non, c'est la première fois. شايفك. دوك نوريك l'équipe technique ديالنا. D'accord. Bon السلام عليكم. اسماء سكريبت، هذه اسماء. سلمى. اهلا. سلمى. Même هي شايفه. هذه شايفه. deuxième assistante. اهلا، vous allez bien؟ لاباس؟ هذا coordinateur فتحي. سلامتك. الله يسلمك، وش Ça va؟ Ça va؟ Bien. شايفكم نعم. C'est la والله غير شايفكم يا شايفنا. مرحبا بك، هذا هو carte visite ديالي، شنو يخصك ولا سحقيت في la production مرحبا. يعطيك الصحة. عجبتك l'équipe شوية bien؟ Dynamique ها شايفكم يا خو، ما باليش وين راني، غير نسي نعاود. بالك يا خو، ما باليش يا خو. دير انا غير نديرو فاتح. اسمح لي ريان. صح، واش نزيد لك؟ وكان نقول لك باللي هذه اللقطة انا شفتها déjà. تبان لك. مرحبا بك ريان، جوز صاحبي، جوز خو. السلام عليكم. Ça va ريان؟ والله الحمد لله. عندنا un grand projet رياض يا خو، ماذا بينا تكون معنا، دوك يجي l'assistant يفهمك bien في détails. نعم. OK رياض، شحال الساعة رياض؟ 3:10. السلام عليكم. سلام. اهلا بك، واش راك؟ Ça va؟ لاباس رياض؟ لاباس. تفضل، واش راك؟ معك ياسين، jeune réalisateur، c'est Dynamo Prod. الله يبارك. Un grand projet ان شاء الله. C'est déjà vu، شايفك quelque part. Je me rappelle pas, non. قلت لك c'est un film، فيلم تاريخي لحد حال ان شاء الله. راك مكلف ب le premier rôle. ماشي حاجة vraiment c'est quelque chose de grand، mais c'est pas impossible تاني. المشكل برك راهو في الوقت. واش رياض، توسوست؟ راك بديت تحس روحك في monde واحد اخر. واه كي تكون حاصل في ال monde تاعنا ولا تاعك؟ ولا راك بيناتهم، خير، يا تريح معانا يا تولي le monde تاعكم. الحل راهو عندك. بس تسب الحل تاعك. اهدر معاه. وشوف. تلقى باب، دقدق فيها، ما كانش اللي يفتح، تفتحها انت وحدك، وديك تفتحها راك vraiment راح تحس un truc bizarre، تقول خلاص هاد la scène عشتها ماشي خطره ماشي زوج ماشي ثلاثة وماشي منام، عشتها plusieurs fois، 10 fois، 20 fois. راح تدخل معول باش تفهم واش كاين وتروح t'avancer le salon اللي رحت انت déjà ليه، اللي شفيت بلي déjà عشتها ورحت داك déjà ليه هذاك السيد. 1 2 3، tu te réveilles. رياض، 1 2 3، tu dors رياض، juste tu dors. رياض، هنا دوك حتعاود تفكر واحد la scène اللي عشتها انت كي كنت في هذيك la chambre noire وكنت مع العقل الباطني تاعك، دوك les souvenirs راهم بداو يعاودوا يطلعوا لك. هاد la scène عشناها له قبل la boucle وقبل ما يبدا كل شيء. رياض، في ال monde تاعنا حنا نديوك وين نحبو والوقت اللي نحبو. 1 2 3، tu te réveilles. ما فهمتش، حبيت تعرف وين راك؟ انا ال présentation تاع العقل الباطني تاعك، كل شيء يتعاود en boucle. ما راكش في illusion وما راكش في ال fiction، والعفسه درتها وراك راح ديرها، تعاود ديرها من جديد وجديد وجديد. وصرالك مع réalisateur راح يعاود يصرالك من جديد. راك راح تعيش حياتك في راسك مسجون، مسجون في les mémoires تاعك، وكي تفيق هنا كاع وصرالك راح تبان لك اللي déjà vu، شغل شفتها، قرارو عندك وانت خير. راك راح تفطن وفي يدك سلاح، لازم تيري على la version القديمة تاعك باش تقدر تعيش. Sinon تبقى في نفس الشيء. عندك un choix، قرار عندك. شوف من وراك. 1, 2, 3, tu te réveilles. Bon, je me présente, Asma. Selma, Selma. راك تشوف في روحك، هذا اللي لابس الزرق، راك تشوف في روحك وعندك un choix، لازم تقتلو دوك، لازم تقتلو دوك. Pistolet هما صباعتك، هما صباعتك رياض، لازم تقتلو دوكا بلا ما تتحرك. عليه بصباعتك باش تقتلو دوكا بسلاحك. ويشوف فيك، تيري عليه دوكا، تيري باش تخرج من la boucle. تيري. 1, 2, 3. Dormir. صح رياض، دوك juste راح تبدا تمشي، juste تمشي معانا. عاود دور، عاود دور، عاود الكريم. دوك كاين درجة بالك فوق تهبطها، زيد مشي شوية، كاين كرسي ريح فيه، ريح فيه، ريح فيه رياض. دوكا رياض كي حنحسب حتى وين ثلاثة، كاع هاد la scène اللي عشتها plusieurs fois راح تنحى كاع من راسك. دوكا 1, 2, 3 راح كلش من راسك. رياض دوك تنسى كاع واش صرا وتعاود تتفكر برك les jeux de table ولا هنايا كي درنا la séance de thérapie، les jeux de table ولا هنا كي كنا نقراو، totalement relaxé, détendu. تعاود تولي لهنا. À 3, 1, 2, 3. Ça va رياض؟ Bien. Ça va الحمد لله. صح انا يا خو شوف ليد جاتني bizarre هادي تاع اكتظاظا يا خو. دا دا. انا جاتني bizarre، انا نشوفها داداتكا وانت تقول لي. صح يا فاش عجبني كي قراها direct واكثر من داداتكا وقلبها direct من المقلوب. بصح هي كانت مكتوبة هكاك. يعني هي افريقيا، افريقيا. عباك افريقيا بقيت فيها شحال من خطره يا pourtant. En tout cas يا خو بارك الله فيك يا خو. فيك بركه. شرفتنا بزاف اللي ربي يخليك. يا خو en tout cas فرحت كي شفتك جيت يا خو. لا على بالك بلي نعزك يا خو. والله نشتك والله. وانا مازالك تكره، تخاف مني ولا تكرهني ولا؟ Ça va. شوية شوية. على بالي بلي هو اللي انت اللي قلبت لي الوسط. انا لك فاقلي فاقلي. En tout cas يعطيك الصحة اللي كي جيت l'émission تاعنا، وان شاء الله تكون حاجة شابه. Ça m'a fait plaisir انا تاني. Merci beaucoup، شرفتنا بزاف بزاف، يعطيك الصحة رياض، merci beaucoup. بارك الله فيك رياض. صح. واش رياض حسبت لك خلاص؟ دوك نفتحوا لك طاقة وشوف بعينك واش درت. Voilà رياض راك عشت معنا، دوكا j'aimerais نوري لك حاجة très spéciale qui te concerne ان شاء الله، وراح تشوفها وراح تعجبك ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. تفضل. وقتاش هادي يا خو؟ وش بك رياض؟ هذه وقتاش يا خو؟ اسمع انت اللي خفت مني راني ديتك. وهنا وين؟ كيفاش رياض؟ ما نهضرش انا يا اخي. ولا وزيد وري لي واش درت لي ثان هذا واش وين ديتوني؟ عيشنا لك. وانت باين ماشي هو على بالي باللي هو وين ديتني؟ وين هنا يا اخو؟ ما راني ديتك. ما تعاشرش يا اخي. علاش؟ ما والله ما تعاشر. صح شوف راك عشت expérience اللي صدقني بالله غير ما راح تنساها à vie. بصح صح مفيد. عجباتك انت؟ بصح المشكل هذه c'est que مانيش شافي عليها، وكيفاش عجبتني. لا صح، حاجة ماني انت كون ماشي انا وروحي وحوايجي ما نامنش، راك شايف؟ احساسك انت. مانيش نحس، تلفتوها لي خاوتي. ماكش تحس صاير. مانيش نحس، راح لي الاحساس. يا خويا انا en tout cas نقول لك بارك الله فيك اللي جيت. فيك بركة. عشت معنا هاد l'expérience، حتشوفها وحتعاود تفكر كلش، وعلى بالي بلي حتضحك بزاف. انا يا خو نقول لك merci beaucoup اللي جيت، واسمح لنا بزاف. واش نسمح؟ اسمح لنا كي عيانك شوية. كي عيتوني؟ عيانك شوية هذا ما كان. ما لا ما كاينكش عفايس. صار عليك رياض. ما نسمح لكمش هكا قدام كاع المشاهدين. لا شوف، كيما قلت لك c'est une expérience ان شاء الله تشفى لها طول حياتك. C'est une expérience agréable bien sûr، c'est pas في ال négatif، c'est dans le positif. تما انا la réponse تاعي لازم مور ما نشوف كامل l'épisode، ماشي توري لي هاد la petite séquence اللي انا اصلا en fait درناها لك بالعنك. شوف هاد la petite séquence، en fait هادي درناها لك، تورناها لك ودرنا لك une amnésie باش تنساها هاد la séquence précisément. هذا هو le tour تاعنا، درنا les tours في ال billard، les tours à table، وهذا c'est le troisième tour اللي قلت لك قعد un seul tour. بصح هذوك ثاني شافي عليهم تاعنا. صح، هادو درنا لك نسيناك parce que واش درنا لك؟ درنا لك الورقة، درنا لك les tours تاع فوفو، ودرنا لك amnésie باش تنسى. يا خو ديها لا خاطر. هو والله ما تحقرش parce que على بالك ندور عليك، malgré que انتم الزوج راكم تحاميني. يعطيكم الصحة. يعطيك الصحة نتايا، ماشي حلينا. وكي نشوفها نهضروا ماشي دوكا. نهضروا لك الصحة. خلاص ريقل. يا خويا بارك الله فيك اللي جيتنا، يعطيك الصحة بزاف بزاف خويا. Merci beaucoup. ميرسي. خلاص C'est bon، normalement c'est bon. تا مازلنا يفيلميو فيها. juste تخمس معايا، يعطيك الصحة والله sérieusement. باش تكروشي فيا كيما داك. 1 2 3 dormir relaxé détendu، totalement relaxé détendu. يعطيك الصحة رياض، toujours relaxé détendu. Merci à tous، يعطيكم الصحة، ونقول لكم صحة فطوركم وصحة رمضانكم. سلام.